نقطة، فيما رائد القبة برصيد 19 نقطة في الصف الثاني. نتوجه إلى مجموعة وسط الشرق، وأولمبي أقبو الرائد الذي تمكن من الفوز بهدف ل0 على ضيفه مولودية بطن. عبد القادر طاسين والتفاصيل. جماهير غفيرة اكتظت بهم مدرجات ملعب أول نوفمبر بأقبو في قمة الجولة، والتي جمعت الأولمبي المحلي المتصدر ضد الوصيف مولودية بطن. الشوط الأول وفي دقيقته 5 فريق أولمبي أقبو يسجل الهدف الأول مبكرا، لكن الحكم عزري رفضه بداعي وجود التسلل. أما الضيوف ركنوا في الخلف ولعبوا بخطة دفاعية فعالة. الفريق المحلي حاول في الكثير من الفرص، لكن التسرع ونقص التركيز أمام المرمى منعهم من التسجيل. الشوط الأول انتهى كما بدأ بالتعادل السلبي. شوط المباراة الثاني الفريق المحلي دخل ضاغطا. عبد الصمد بونو ويعرقل. الحكم عزرين يعلن عن ركلة جزاء للأولمبي، ضربة جزاء احتج عليها كثيرا عناصر المولودية البتنية، وأعقبها طرد للاعب بزاز بالبطاقة الحمراء. ضربة الجزاء نفذها نفس اللاعب بونوا، مفتتحا باب التسجيل ومحررا الأنصار في المدرجات. رد الضيوف كان سارعا بتسديدة صاروخية من اللاعب خنفري. العارضة الأفقية نابت عن الحارس مسعودي. احتجاجات الضيوف تكاثرت على الحكم عزرين وعلى قراراته. لاعبو المولودية البتنية حاولوا التعديل لكن من دون جدوى. أخطر فرصة من جانب أصحاب الأرض كانت في دقائق اللقاء الأخيرة. شلفاوي وزع كرة الهدف الثاني، لكن بغرابة كبيرة بن برنان يخطئ الشباك، لينتهي بذلك اللقاء بفوز صعب للأولمبي بهدف ل0 يبقيه متصدرا